اقف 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 بابا، عف علي، خلي ارسم لها. ترسمين على وجهها؟ اي بابا. تدرين شو يصير اذا سقط وجهها؟ ها؟ بس مرة واحدة حباب، والله بس اختبرني بس مرة واحدة، عوفها علي. انت تتحمل المسؤولية؟ باوع، اذا سقطت وجهها هذا الصبغ كله ادير على وجهها، متفقين؟ متفقين. حتى على شعرك. okay. حتى لو عيد، يلا رسمي لها. ها بشريني، كملتيها؟ اي. هاي شنو؟ اصلا هاي الرسمة يعني طلعتي رسامه انت. عبالك بابا. غير تقولي لي. لازم تعطيها فرصة. اعطيها فرصة؟ لا، انا حاطيك مليون like. شكرا.